الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. مولاي صل
Attention. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. اللهم رب زدني علما. آمين. اللهم رب زدني علما. آمين. اللهم رب زدني علما. آمين. صلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.